نحو 3 أشهر ولحين مطلع العام المقبل على البلاد تمضية خططها المائية المستقبلية مع تراجع الخزين إلى النصف، إذ أن 50% هي النسبة التي وصل لها خزين العراق المائي بحسب تصريحات وزارة الموارد المائية. أن نسبة الخزين المائي المتوفر بالعراق تبلغ أقل من 50% مما كان عليه العام الماضي في مثل هذا اليوم. العام الماضي تم منح خطة 50% من الخطة الواجب تنفيذها في عموم البلاد. الخزين المائي وصل إلى مناسيب متدنية جدا، أرقام قياسية بالتدني للأسف. الموسم القادم شحيح، لأول مرة بتاريخ العراق يمر العراق بموسم جفاف للسنة الرابعة على التوالي. وتعزى أسباب استخدام العراق للنصف من خزينه المائي مقارنة بالعام السابق 2021 إلى قلة تساقط الأمطار وانخفاض الواردات من دول الجوار. شحة الأمطار خلال ال3 سنوات الماضية، وكذلك إلى سياسة دول الجوار من خلال قطع أو تغيير مجاري بعض الأنهر اللي يصب العراق، بالإضافة إلى السدود المقامة اللي جاي تشتغل عليها جارة تركيا. إن لم تكن هناك أمطار وبوفرة كبيرة بشهر العاشر وال11 وال12 راح يكون هناك شحة كبيرة ووضع متفاقم، وهناك مساحات زراعية خرجت من كونها مساحات زراعية، أما بالنسبة للأهوار فجفاف تام. وتؤكد المصادر الرسمية أن نسبة المياه المتوفرة في البلاد كافية للاحتياج المحلي، لكن هذا الانخفاض الجاري يعد بحسبهم تحضيرا لكيفية استخدام المياه خلال الصيف المقبل والشتاء الذي يليه. من بغداد، صابرين كاظم، العراقية الإخبارية.